Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزي مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديالي زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش ابونات تفعل الجرس باش يوصلك ديما جديد. الوغ نيزيتي با تهبط لتحت وراك على ابوني باش يبقى يوصلك اي جديد. بزاف ديال لي جون تيقولوا لي ديرنييرمون مابقاوش يوصلوهم لي نوتيفيكاسيون من لاشين ديالي. هادشي علاش تنقول لك دخل لاشين فعل الجرس باش يبقاو يوصلوك جميع لي فيديو جميع لي نوتيفيكاسيون كي اون ريلاسيون افيك لي فيديو اللي تلوحهم في لاشين. هكا ان شاء الله باش تستافد او ماكسيموم وما تضيع حتى شي درس، حيت كاع الدروس مهمين وغادي يفيدوك ان شاء الله او نيفو دابونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم لي كومونتير الزوينين اللي تيخليوني ديما موتيفي وتنبحث وتنقلب وانا مستمر معكم ان شاء الله. تتولي هذه اللغه هذه عباره عن شيء سهل بالنسبه لكم، سواء او نيفو د ليكريتور سواء او نيفو ديال لا كومونيكاسيون اي اوسي الناس اللي عندهم لي زيتود باش يدوزوا الامتحانات ان شاء الله. الوغ درس اليوم تتم الدروس السابقه في لا كومونيكاسيون، حيت لا ماجوريتي دي جون عندهم دي بروبليم او نيفو د لا كومونيكاسيون. هادشي علاش ديرنييرمون وليت تنكثر بزاف ديال لي فيديو عندهم علاقه بلا كومونيكاسيون. حاول غير تركز فهم معايا القوالب وان شاء الله باذن الله غادي تولي مزيان. انا تنطلب منك حاجه وحده، شنو هي انت خصك تحفظ كيلكو تيرم كيلكو زيكسبريسيون. هادشي اللي خصك تحفظ لا كومونيكاسيون، غتحفظ قلت لك غتحفظ شويه ديال لا كونجيغيزون ياك راه ساهلين ديجا عندي في لاشين تفرج فيهم. غادي تحفظ كيلكو تيرم اي كيلكو زيكسبريسيون يعني الفوكابولير، يولي عندك واحد الفوكابولير باش تقدر تكومونيكي. مي انا الطريقه انا غادي نوريك الطريقه ولا بون ميثود كيفاش غادي دير تكومونيكي بواحد لا فاصون اللي هي افيكاس وكلشي غادي يفهمك وانت غادي تفهم وغادي تقدر تجاوب. حيت بزاف ديال الناس عندهم مشكله تهضر معاهم شي واحد تيفهموا شنو تيقول مي باش يجاوبوا تلقاو دي ديفيكولتي. هادشي علاش حنا ان شاء الله ما غاديش يبقاو هاد دي ديفيكولتي هادو وغادي تولي تتجاوب اي انسان كيف ما بغى يكون بواحد لا فاصون اللي هي سامبل و افيكاس. اهم حاجه هي تكون افيكاس. الوغ حاول تركز معايا. ديجا كنت قلت لكم في بزاف ديال لي فيديو لي كيسيون في لا لونغ فرونسيز كاينين بزاف ديال لي تيب، مي باغمي لي تيب اللي تنستعملوا بزاف حنا في لا كومونيكاسيون بالنسبه بصفه عامه كاينين جوج ديال لي تيب ديال لي كيسيون. كاينين دي كيسيون فيرمي اي دي كيسيون اوفيرت. اتفقنا لي كيسيون فيرمي تيكون جاوب يا اما بوي يا اما بنون. لي كيسيون اوفيرت تيكون عندك ما تيكونش عندك الخيار تختار اللي بغيتي، تيكون زعما عندك انت الخيار تختار اللي بغيتي. يعني ركز غير معايا واحد شويه وغادي تفهم. ما فيها باس اننا نعاودوهم باش ترد البال. رد معايا البال مثلا فاش نقول لك انا دي فراز باغ اكزومبل بحال هكا مثلا نقول لك اسكو انت اخويا ولا اختي تعلم نعطيك السر. هادشي دابا اللي تنوريك، هادشي اللي تنوريك راه مهم باش نقول لك الصراحه. هادشي اللي تنوريك راه مهم وما تيتوراش. دابا هذا هو القضيه اللي خصني نقول لك. هادشي نورمالمون تيديروه الناس تيقراو بالفلوس عليه. انا دابا تنبارطاجي معكم باش كلشي يستافد ان شاء الله. رحمه دعوه الوالدين ورحمه الوالدين هذيك اهم حاجه. الوغ فاش بقاش ما تلقى اسكو انت اسمع وقتاش ما تلقى شي واحد تيدوي معاك قال لك اسكو جبت لك اسكو في الاول وكمل لك لا فراز غادي تجاوبوا يا اما بويا يا اما بنون غادي تعاود هذيك لا فراز. صافي ما تبقاش تفكر. حيت بزاف فيكم تيقول لي انا عندي مشكله فاش يسولني شي واحد تنفهمو ما تنقدرش نجاوبو. انا دابا تنقول لك كيفاش غادي دير تجاوب. ياك باغي غير الجواب وقتاش ما يدوي معاك شي واحد يقول لك اسكو غادي تجاوبي يا اما بويا يا اما بنون. تتفق انت تنتبه. مثلا تنقول لك اسكو tu es capable de faire ça. est-ce que tu es capable de faire ça. واش انت قاد دير هادشي، واش انت قاد دير هاد اللعيبه. est-ce que tu es capable de faire ça. انت قلت لك اسكو تتمشي وشنو تيولي بلاصتها تيولي بلاصتها يا اما وي يا اما نون. تفقنا مثلا تنقول وي وي tu تترومبلاصا حيت انت تهضر على راسك بروميير بيرسون سينغولي. الوغ تنقول له جو وي جو. هذا راه فيرب، هذا ان فيرب فيرب اتر ياك. الوغ هذا فيرب اتر لو فيرب اتر تنقول جو سوي tu es. الوغ جي سوي تتعاود هاد لا فراز de faire ça. Oui, je suis capable de faire ça. نعم انا قادر ان افعل هذا. والا كنتي شويه عندك شويه دابا ديال النيفو ديالك شويه طلع ما تتعاودش تقول له وي جو سوي كابابل دو فير سا، تقول له وي جو سوي كابابل دو لو فير. تفقنا تتعاود هذيك الساعه تترامبلاسي واحد الضمير. مي انت دابا غير تعلم معايا غير الطريقه السهله. الوغ فاش يسولك شي واحد اسكو، فاش يسولك اسكو مثلا تيقول لك اسكو تي ديسپونيبل، اسكو تي ديسپونيبل تتقول له وي جو سوي ديسپونيبل. اسكو مثلا est-ce que tu aimes la nature. oui j'aime la nature. تفقنا يعني سو سون دي شوز اللي هما سامبل. وقتاش ما تشوف اسكو جاوب يا اما وي يا اما بنون. جاوبتي وي تتحط لا فراز في لا فورم افيرماتيف. سينون الا جاوبتي بنون ركز معايا، الا جاوبتي بنون تتقول وي نون تتحط جو تدير
ne تتنفيها، فهمتوني شنو بغيت نقول لك؟ تتقول نو جو نو سوي با، الوغ تندخلو نو با، هذا outil ديال لا نيغاسيون. نو جو نو سوي با كابابل، capable. Non, je ne suis pas capable de faire. Non, désolé, de faire ça. Non, je ne suis pas capable de faire ça. ولا non, je ne suis pas capable. صافي يخرج من البوا صافي، فهمتوا شي واحد قالت واش تقدر تنقص شي حاجه ولا تقدر تقول له نو جو سوي با كابابل. يعني هادو شي حوايج اللي هما بساط لعطيكم السر، يكفي انك تركز واحد شويه، فهمتوا؟ الا ركزتي واحد شويه غادي تقدر تجاوب، غادي تقدر ديباني راسك. ما ركزتيش واحد شويه غادي يجيك هادشي صعيب. دابا انا شرحت لك هو بسيط تيبان، ولكن الا ما كنتيش تركز غادي يبان لك بانه صعيب وما غاديش تفهمو. خليني نشرح لك من هنا للسيمانه الجايه. هذه الطريقه الاولى، فاش يتسولك شي واحد بحال هاد الطريقه تتجيب له. بعض المرات يسولوني بحال هكا، تيقول لي بلا ما يسولني حتى شي اداه، تيقول لي tu es capable de faire. Tu es capable de faire ça. Tu es capable de faire ça. تقدر دير هاد اللعيبه. Tu es capable de faire ça. هادي ما استعمل معايا حتى شي اداه. فاش يسولك شي واحد وما استعمل معاك حتى شي اداه بحال هكا، تجاوبوا معلم نيشان، يا اما بويا يا اما بنو. نفس الحاجه. وي جو سوي كابابل. نو جو نو سوي با كابابل. اتفقنا؟ ولا سولنا بهاد الطريقه عاوتاني، شوفوا معايا، تيجيب هذا هو لو فيرب وهذا هو السوجي، ياك؟ تيجيب لو فيرب هنا تيقول لي اي Es-tu capable de faire ça? Es-tu capable de faire ça? حتى هي نفس الحاجه، هادي راه بحال هادي بحال هادي. هادو هاد لي فراز هادو ولا هاد لي كيسيون تيتسموا دي كيسيون لي فيرمي. علاش فيرمي؟ مغلوقه، اسئله مغلوقه. علاش فيرمي؟ حيت ما تعطيكش لو شوا انك تختار، تجاوب يا اما بويا يا اما بنو. اتفقنا؟ تجاوب يا اما بويا يا اما بنو، تختار، ما تبقاش انت تجاوب باللي بغيتي، تجاوب هادشي اللي عندك وتتعاود هذيك لا فراز تو سامبلومون. يعني راه يكفي انك تركز واحد شويه غادي يبان لك بان هذا الشيء ديال لا كومونيكاسيون راه ساهل. تنبقى نعاود لكم هادشي عاودتو شحال من مره، حيت كاين اللي اول مره غادي يشوف لا فيديو، كاين الناس اللي تفرجوا في لا فيديو وما تيطبقوش، حتى تنشوف شي وحدين عند ديجا تفرجوا في لي فيديو وتيجي ابري تيقول لي انا راه ما تنعرفش نجاوب الناس. علاش ما تعرفش تجاوب الناس؟ الا تسولوك اخويا بحال هاد لي فورم هادو، هاد لي 3 فورم بحال هكا، يكون غير الفيرب مصرف، هو فيرب مصرف وحده كومبليمون، ولا يكون الفيرب مصرف حتى هو اللي كاين لانفيرسيون سوجي، ولا يستعمل لك هاد اسكو، غادي تجاوب هذيك لا فراز وغادي دير غير يا اما وي يا اما بنو. يعني ما توحلش، يعني ما توحلش. واش اتفقنا؟ ما غاديش، ما خصكش توحل. مثلا تيقول لك tu regardes le match. Tu regardes le match. تنقول oui je regarde le match. Non je ne regarde pas le match. فهمتوا؟ tu regardes le match. تشاهد المقابلة. Non je ne regarde pas le match. فهمتوا؟ tu parles avec Ahmed. Non je ne parle pas avec Ahmed. Tu visites tu visites مثلا la France. Non je ne visite pas la France. يعني راه شي حاجه اللي هي سهله، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. ركزوا غير واحد شويه راه عندكم السته. الا تسولكم بهذه الطريقه ولا بهذه الطريقه ولا بهذه الطريقه، تجاوب اما بويا اما بنو، تزيد هذيك لا فراز هذيك اللي يسولوك فيها وتتعاودها. هادو سو سون دي كيسيون فيرمي، ما عندكش لو شوا في اختيار، اما ويا اما بنو، وتتجاوب بواحد لا فاصون هي سامبل و افيكاس. غادي ديباني راسك. بزاف ديال الاسئله تيطرحوا هكا، يعني ما غاديش توحل. عاد كاينين لي كيسيون اوفر، غادي نديرهم في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله، باش تركزوا لي على كل حاجه بوحدها ان شاء الله باذن الله. كان معكم مزيدتي، الى امل نلقى بكم في فيديو جايه وضروريه. تنقول لكم السلام عليكم.